ليش متعجب؟ ليش متعجب ذا كريستين؟ ليش متعجب؟ نعم انا وضحت لك الفكرة الظاهر. اسمح لي. نعم قبل ما اعطيك المايك، العقل واحد، العقل عند البشر واحد، لكن المكتسب يختلف. عرفت استاذ؟ العقل واحد لكن المكتسب يختلف. عرفت يا استاذ؟ فأنا تفرق ما بين المفاهيم. تفضل استاذ كريستين. طيب يا استاذ موسى، يعني انا زي ما قلت لحضرتك ان يعني انا دلوقتي مش عايز، يعني انا عايز ادخل في الموضوع على طول، مش عايز اكرر تاني الكلام اللي انا قلته. يعني دلوقتي شيء معروف ان يعني البناء الاساسي لاي حوار سواء كان دين او حوار ثقافي او عقلي بيكون عن المصادر معروفة كويس. يعني دلوقتي لما تيجي تعمل مناظرة ما تقولش انا هعمل مناظرة بين مسلم ومسيحي وايه المناظرة تكون بالعقل. طبعا ما فيش ولا واحد يحضر المحاضرة يقول لك ايه بالعقل دوت. طب انا عقلي غير عقلك، انت تفكيري غير تفكيرك، فاهمني؟ فلازم بيكون في مصادر بنتبعها، تمام؟ الا حضرتك مش قارئ في الكتاب المقدس، فانا يعني دي حاجة تانية. فتفكيرك هو شيء معروف خلاص. طب خلينا نخش في الموضوع اللي انا بنتكلم فيه، هو التوحيد. دلوقتي استاذ اخويا فرجت هو ان سيد المسيح مذكور ان هو انسان ومذكور ان هو عبد، كل دوت فعلا انا معاك، بس لازم احنا نفرق ما بين شيء مهم جدا، نفرق ما بين المسيح لما بيتكلم من صوته ولما بيتكلم بلاهوته كويس. احنا نعرف كلنا ان الله تجسد في المسيح، مش وديت قدرة الهية. تقولي ازاي هو دوت ازاي ربنا يتجسد؟ ما انت شفت بقى، انت عقلك ما يتصورش النقطة دي، ماشي. لكنك لو فكرت وعرفت ان القدرة بتاعت ربنا تستطيع ان هي تعمل اي شيء، فهتلاقي ان ربنا يقدر ان هو يتجسد فعلا. انت كنت بتتكلم عن التوحيد، ماشي. فانا دلوقتي عندي مصادر من الكتب الشيعية، لان في مسلمين بيقول لي لا انت تفرق بين ده، ما انت بتكلمه دوت مش مسلم عادي، ده مسلم شيعي. فانا هحترمهم، هقول المصادر الشيعية مش هقول المصادر الاسلامية، ماشي. بيقول لك الامام الخميني قال في كتابه كشف الاسرار صفحة 49، يقول لك فطلب الحاجة من الحجر او الصخر ليس شركا، ليس الحجر او الصخر ليس شركا، وان يمكن عملا باطلا، ثم اننا نطلب المدد من الارواح المقدسة للانبياء والائمة ممن قد منحهم الله القدرة، اي ممن منحهم الله تعالى القدرة على التأثير وعلى اجابة المضطر اذا دعاهم. يعني دلوقتي الحجر
او الصخر اصبح اله، يعني الجماد اصبح اله. ففين التوحيد عندكم يا استاذ موسى؟ انا عايز افهم. ماشي. برضك في كتاب اسمه مكارم الاخلاق، ماشي، صفحة 330 بيقول لك نصلي ركعتين ثم نسجد ونقول يا فاطمة 100 مرة، ثم تضع خدك الايمن على الارض وقل مثل ذلك، وتضع خدك الايسر على الارض وتقول مثله، ثم اسجد وقل ذلك 110 دفعات، ثم اطلب حاجتك من الله، ثم اطلب حاجتك من الله. طيب هل دلوقتي ربنا محتاج ان يكون في حد وسيط بينه وبين ربنا؟ يعني انت ما تقدرش تدعو ربنا مباشرة، لا لازم يكون سيد. ففين التوحيد عندك؟ يعني هنا دلوقتي اصبحت فاطمة اله، واصبح الحجر والصخر والائمة الهة. ففين التوحيد عندك؟ انا عايز اعرف. تمام. طيب انا هكتفي بالمداخلة ديت، ماشي، وكلام مدعم بأدلة عشان تقولي لا ده تفكيرك، ماشي. عشان كده انا جايب لك أدلة من الكتب المعترف بيها لديكم، ماشي. اما الكتاب المقدس فهو مفهوش الكلام دوت خالص، وكتابنا يعني موجود قبل القرآن، ومعروف ان هو خالي تماما من التحريف. ماشي. اتفضل ليك المايك يا استاذ موسى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كان الحوار جدا راقي، وكان الحوار علمي 100%. الآن أصبح الأخ المسيحي يتوسل بالعقل الوهابي ويحتج علينا، هاي مشكلة جديدة. الآن أصبح الأخ المسيحي يتوسل بالعقل الوهابي ويحتج علينا. الآن أصبح الأخ المسيحي يتوسل بالعقل الوهابي ويحتج علينا. الآن أصبح الأخ المسيحي يتوسل بالعقل الوهابي ويحتج علينا. الآن أصبح الأخ المسيحي يتوسل بالعقل الوهابي ويحتج علينا. الآن أصبح الأخ المسيحي يتوسل بالعقل الوهابي ويحتج علينا.